جوهرة اف ام موج مع الموجة. التظاهرة هذه هي UV Utopie Visuelle. Utopie Visuelle باش تدور من 5 إلى 22 جويلية 2018 في سوسة. التظاهرة هذه تلم plusieurs artistes، معناتها فما des artistes internationaux، فما إدغار أندريس من شيلي، فما مندر جوابر من فلسطين، ماركوس أوفر من النمسا، فما سيفران جيلبا من السويس. دونك فما plusieurs voilà. وفما التوانسة، فما des artistes توانسة confirmés كيما هلال اليمين، نجاح زربوت، محمد بن سلطان. دونك فما لو كوليكتيف بلاستيكوس من الانستيتو دي بوزار، فما استيفور اللي خدموا في شو اسمه في المينوتري. بلوزيور زارتيست اللي باش يكونوا الاشغال نتاعهم موجودين وظاهرين في برشا اماكن في سوسه، كيما دونك رواق البيرو، اما كيما المراكب الثقافي محمد معروف، كيما المتحف الاثري بسوسه، كيما فضاء الوكاله، فما المينوتري نتاع في باب جديد، المينوتري القديمه نتاع الوردة البيضاء، فما لوكي ديزار اللي مقابل بلدية سوسة، فما عمارة في بحذا البرد، فما الانستيتو دي بوزار اللي هو فيه دي انستالاسيون. دونك برشا اماكن. فما ان سيت ويب uvsous.com اللي هو فيه الارشادات الكل. دونك مرحبا بكم في سوسة باش تفرجوا معنا ونشوفوا شويه فن وسوسة من جهه اخرى. مندر جوابرة فنان بصري من فلسطين، مشارك في ورشه يوتوبيا بصريه. مشاركتي بهذه الورشه اعتمدت على نقطتين. النقطه الاولى اللي هي لها علاقه بالفن التفاعلي، واللي كان يتقاطع، او الفن المجتمعي بتعبير ادق، كان في حومه جبادجي. كان الاشتغال على هذا المشروع اللي هو تطوير أو تحسين البيئة المحلية لسكان المنطقة، وتعريضهم للتجربة الفنية بشكل مباشر عبر التشارك معهم في الرسومات على الجدران، اللي هي رسومات ذات بعد تراثي معاصر، وأيضا مساهمة في تشجيع النظافة على البلد، يعني ومحاولة الانتماء، مفهوم الانتماء بشكل ما عن طريق الفن. والجزء الآخر اللي كانت مشاركة في عملين فنيات، اللي عمل علو 1، عمل علو 9، اللي هو بيحكي عن فكرة الموت وعلاقة الموت والسمو فيما بعد الموت، كحالة صوفية وكحالة تصوف. بحب أحكي عن هاي المشاركة بأنها، وخاصة إنها يعني أول ورشة دولية بنظمها جاليري إمبيرو. أنا سعيد بهاي المشاركة بصراحة، هي منظمة على مستوى جيد جدا، وبتنبأ بعد 4 أو 5 سنوات إنها تكون هاي من أهم الورش الدولية والفنية في تونس الكل، لأنه كان التنظيم، المساعدة اللي إحنا كمان تلقيناها من المتطوعين، وأيضا التعاون الصحفي، التعاون الإداري، المجتمعي، كل هاي الأمور كانت موظفة. أنا كفنان شعرت كثير بارتياح كثير كبير، كان متوفر كل شيء تقريبا. بتمنى للورشة النجاح والاستمرار، وإنه نرجع مرة ثانية للمشاركة بهاي الورشة. يعطيكم العافية وشكرا. سجال مصطفى، فنان تشكيلي من الجزائر. لأول مرة أشارك بهذا ليفينمون الأول بمدينة سوس، وساهمت في بإكسبيريونس بلاستيك في الوكالة، وقدمت عمل dans un lieu que je connaissais pas, que je découvre. زعما المكان ما كنتش نعرفه من قبل، لأن comment on appelle ça in situ. donc الخدمة قدمتها. donc le lieu il m'a inspiré.
دونك ملي شفت المكان هو اللي اثر عليا باش نخدم الخدمه اللي قدمتها في الوكاله. هلا لمين دونك فنانة تشكيلية وأستاذة جامعية في المعهد العالمي للفنون الجميلة بسوسة. دونك نقدم هوني un grand dessin, une fresque en fait qui تنجموا تراوها في بحر زبلة وين اسمها شقف الحريقة. Donc c'est la première étape de ma participation. J'étais en résidence justement pour travailler cette partie-là du projet. C'est tout un projet. Donc la deuxième partie du travail va être une performance participative et collective qui va avoir lieu donc, le 21 pour la veille de la clôture, on est à UV. Et ça va porter à peu près sur la même thématique. Ça va être une balade nocturne. Une l'abid, donc ils vont se déplacer d'un point à un autre في سوسة et ils vont avoir des mets à consommer au fur et à mesure. Voilà. جوهرة FM موج مع الموجة.